بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. اليوم غادي نديرو واحد الخرجة عاوتاني بالموتور المقاتلة ديال اللهم بارك. هي طاح ليها واحد compteur شحال هادي، وهذا راه حتى هو على عيني يطيح. المهم غادي نشد هاد الطريق هادي. المهم غادي نوري لكم البلاصة في الخريطة باش تعرفوا فين في المغرب، في الجنوب الشرقي ان شاء الله. المهم هذا هو ال plan. غادي نطلقوا، والله الا باقي ما حدش كاع الوجه. المهم غادي نطلق في هاد الخلا والقفار في هاد الصحاري هادو ونشوف. المهم غادي نشوف هنايا واش ندخل الجبل ولا غادي نزيد نطلع للفوق. كاينين بزاف ديال البلايص ولكن والله ما عرفت دابا الوقت. غادي نشوف، يمكن غادي نمشي ندخل لهنايا على حقاش صورت واحد الفيديو شحال هادي جاب لي واحد 20,000 vues. ان شاء الله لعل وعسى تكون البركة في هاد البلاصة عاوتاني نرجع ليها عاوتاني ويجيب فيها الله التيسير. وهذا ما كانوا تحياتي، انا غادي نطلق دابا ان شاء الله. المهم احنا غادي مع الطريق هذه، الطريق الجديدة راه ولكن كيبان ليا فيها الخدمة، الطريق يحولوها لنا. المهم هذه الطريق منحرفة. ودابا غادي نخلي هذيك الطريق اللي من ليه، غادي ندخل مع الطريق هذه. خاص الموتور يتشهد صافي، الطريق مكرفصة، ولكن غادي ندخل هنا تما، غادي نطلع الليل ان شاء الله، ندير دورة تما ونرجع. صافي غادي نخلي الموتور الاخوان هنايا، غادي نحطو تحت الشجرة هادي، غادي نحطو لها الجهة هذا. المهم هاد الجبل الموتور ها هو غادي نخليه هنا. نحيد السوارت بحال لا حيد السوارت بحال لا خليتهم، راه يديرها marche بلا السوارت، اللي لقاو يديها هو راه كيديرها marche بلا السوارت، غير الساروت فيه غير بروتوكول، contact فيه غير اشاعة. المهم باش كنصور دابا راه بهذا هاد ال gimbal هذا، والله العظيم الا واعر. وتعرفوا شحال باش شريتوه؟ والله العظيم الا باش شريتوه والله تتصدموا. ولكن ما غاديش ما نسيتش انا السيد اللي شريت من عنده هذا، الا جاب الله شي حاجة في هذا اليوتيوب ولا والله ما ننسى، اقسم بالله العلي العظيم ما ننساه. دابا هو ما كنعرفو ما كيعرفني، والله ما شفت وجهه ما شافني، ولكن لقيتو بغا يبيعو في Marketplace. واخا كاع دير هكا ولا راه ما كيتزعجعش، كيخلي لك الفيديو stable. المهم وفيها ال télécommande ديال البلوتوث هي، تخلي التليفون لهي وتصور. ولكن دابا اللي الواعر هو الثمن ديالو باش باعوا ليا هاد السيد هذا. تصور السيد باعوه ليا ب20 درهم، وصحاب التجارة الالكترونية الله يسمح ليهم كتلقاهم كيبيعوه كيديروا ليا 300 درهم، وفحال هذا فحالو فوتوكوبي ديالو ويبيعوا لك 300 درهم. من حقك تبيع وتشري، ولكن باش تربح ودي واحد النسبة في التجارة اللي باش يجبدها غير على راسك الحرام راه ما دايزاش ليك، ما دايزاش. بغيت دير التجارة تربح واحد النصيب، اما ما تربح كاع اكثر من تربح واحد ميتين في المية كاع في المنتوج ديالك راه بزاف. والله العظيم الا واعر. باعوا ليا ب25 درهم، لقيتو هو بغا يبيعو في Marketplace في الرشيديه، وصيفطو واحد الدري وعطاه ليها هو. وتحياتي ليه الا كان كيتفرج في هاد القناة هادي، والله ما ننساه، راه ما عمرني غادي ننساه ودي. انا ربما يكون واقف على الفلوس ولا باعو بداك الثمن، والله ما عرفت. المهم قول لي واش الثمن ديالو هذاك ولا جابوا الله. المهم انا ما نقولش راه الهوت، هذاك المصطلح ديال الهوته راه ما عنديش. فعلا الله يجعل الغفلة بين الشاري والمشتري، ولكن ربما هذاك الدري راه طالب، ربما شدته الظروف وباعو، وانا ما غاديش ننساه، ما ننساش، باقي نمرتو عندي. سبحان الله، واحد المخلوق هو عايش هنا، شاد الظل تحت هاد الحجر هادي، مقدرش يجيب الشمس، حرارة كاينة والله العظيم الا مسكين شاد ستون تماك. حنا غادي مع الوقت غادي نزيد ندخل هنا، غادي ندخل الداخل ديال الجبل هذا ان شاء الله. ها هو واحد العشاء فيه البيضات، فيه 3 ديال البيضات. ها هما، ما هو العش فين حطو هذا؟ غير تحت هاد الحجرة هادي، فهاد البلاصة هادي. ها الطبيعة ديال البلاصة هي هادي، فيها بعد هاد التفلة هادي، ها هي تبارك الله كلشي منور. المهم الماء راه كاين، الماء كاين، ولكن خاص بنادم واخد البال هنا، والماء نقي. ها هو واحد الكهف. المهم بعدا الحمد لله راه الماء كاين، وجرى الجهد هنايا. ما غاديش نجي وندخل direct، شوفوا شنو كاين بعد الاول. انا نرد البال من نكون جي بحال هاد البلاصة هادي، الله يستر وصافي. ها هي راه كان واحد البير هنا، ما عرفتش واش باقي ولا لا. المهم الناس اللي كانوا كيتفرجوا عندي في الفيديوهات ديال القناة غيشوفوا واحد البير كان هنا مبقاش ليه الاثر، والله ما بقى ليه الاثر، يا ربي السلامة. وهاد البلاصة هنايا راه كانت مستوية دايرة بحال ليه، اما دابا راه عامرة غير بالحجر. السلامة يا ربي. اما بلاصة البير راه كانت هنا، ها هي بلاصة البير، ها هي البير كان هنا، ولكن دابا راه ما بقاش، الواد ضرب كلشي. المهم نمشيو لشي بلاصة هي هذيك نرتاحو بعدا واحد شوية. ها هما النخلات كلشي تبدل هنايا، والله العظيم الا تبدلت الطبيعة ديال هاد البلاصة هادي. وجبت معايا الكرسي وفياش اللي جلس على الكرسي عاد جبد على الارض. بسم الله. اللهم لك الحمد يا رب. الله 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 الله. بسم الله بسم الله بسم الله. ولا شي حاجة. هو ما راكش بحال هذه دابا تحطها. والعافية تكون في المهم وهذا هو البراد ديالنا، هو الفانوس. المهم الفانوس الخفاشي. هذا واحد السيد كيقول لي الفانوس، واحد الثاني حنا نقول ليه الفانوس. غنمشي نغسلو وضروري ندير الاتاي بالماء ديال هاد البلاصة هادي. المهم نغسلوه البراد مزيان، نشلوه ويتغسل على حقاش كان مريح شحال هادي، خصو يتغسل مزيان باش نديرو شي تكايه هادي. راه الخرجه دابا بلا ديكا راه والو والو. المهم العافية راه هي شعلات مزيان. المهم هي البلاصة اللي جيت ليها. بسم الله نحطو بعد هاد البريد هنا يسخن، واخا كاين هاد الدخان هذا صعيب. بسم الله بسم الله يا ربي. الله. المهم حتى هو هذاك يكون محل شي شوية، ما يكونش قاسح. كذاك. هي المقيلة، هي المقيلة عاوتاني. هذاك واحد صاحبي قال لك راه قال لي كتاكل البيض بزاف. قال لي كتاكل البيض بحال الحرش. يا ودي الله يهديك، ما فياش اللي يجي يدير شي حاجة أخرى. البيض دغيا الشانطان، البيض ساهل، والبيض اللي غنطيب البيض بلدي. المهم نخليوها تسخن بعد واحد شوية، ندير لها شوية ديال السكر، ها هو قد البراد. نخليه يطيب واحد شوية ونحيدوها حتى هي. ها هي الزيت، غنخليو هذيك الزيت طيب حتى هي شي شوية. المهم الناس اللي ما كيعرفوش يطيبوا البيض ويديروها حتى هي بعدا يتعلموا. ما تعرفوا والو، يكون شي واحد ما كي- اي. يا اخوان، هذا البيضة كدير الحس، واش مزيانه ولا لا؟ ها هي، اسمع، وهذه يمكن لا. غادي نشوف بعد هاد الاولى بعد باش ما تضيع ليناش المقليه الا كانت مزيانه. وا با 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 با. وسخونه وسخونه يا صاحبي، وا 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 طايبه. المهم البيضة هي هذه، تخلطات واقيلا لداخل بالموتور ولا ما عرفت. المهم ما بيها والو، ولا بدات كتخسر. المهم راه بعدا راه داك الشيء اللي كنشوف راه تخلطات. ولكن الصفر ديال هذا عاوتاني في الشكل، ولكن هذيك الاخرى تخلطات، كيبان ليا تخلطات. ها هو نديرو ليه واحد شوية ديال الكمون والبلحه. نخليها طيب على خاطرها. هذا. دابا نشوفوا هذا تاي، هذا هو كاس. شكون يقدر دابا يشد لك البراد؟ هوب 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 هوب، سخون هذا البراد، سخون. الله الله، بسم الله، بسم الله، يا ربي عليك توكلت، يا رب، بسم الله. بسم الله. الله، بسم الله. بعد اتاي راه هو هذاك. بلاتي بلاتي ندوقو البيض، بسم الله. والله الحمد. المهم صافي، راه خليت البلاصة ان شاء الله هنايا. المهم اخوان، جيت حتى لهنا، غادي نختمو ان شاء الله الفيديو. اسمح لي، راه ما كنعرف لا نمونطي ولا نصور ولا ندير حتى حاجه. المهم كنشد التليفون كندخل direct في الفيديو، وهذا ما كان. تحياتي لكم. باقي ما كندخلش هذاك في الفيديو، في المونتاج، هذوك المؤثرات الصوتية ولا داكشي. المهم انا كندير ال montage simple، حتى الموسيقى كاع ما كنبغيش نديرها، على حقاش كاينين الناس اللي ما كيبغيوش يتفرجوا في الفيديو وتكون فيه الموسيقى. نخليها هي هكا. المهم فيديو عفوي كما العاده، وتحياتي لكم.